السلام الغزالات ديالي، كي بقيت مع الصحة أموركم هانية في أمان الله. أنا رجعت لكم حبيباتي كما وعدتكم بوصفة طبيعية بالنسبة للوليدات اللي مرضين بالكحة. هاد الوصفة البنات راها افيكاس، جربوها وردوا عليا الخبر. اول حاجه شنو غادي نحتاجو اللفت البنات. اللفت غادي نقشروه مزيان وغادي نحكوه الحكاكه ديالنا. غادي نحكوه في الحكاكه الرقيقه ماشي الغليظه باش يطلق لنا داك الماء ديالو. نحكوه مزيان مزيان مزيان. باش نحكوه في الرقيقه باش يطلق لنا داك الماء ديالو، اما الغليظه غادي تخرجوا لنا غليظ. المهم الغزالات انا غادي نحكو مزيان وغادي نرجع لكم باش ما نطولش الفيديو. الغزال ديالي ها ما حكيتهم مزيان، حكينا ديك الفيته مزيان مزيان. غادي ناخذوا غير الماء ديالها. دابا شنو غادي نديرو؟ غادي نضيفوا عليه واحد شويه ديال السكاكر باش يجينا بحال واش يسيرو. نضيفوا معلقه كبيره في واحد اللفته. المهم غزالات ديالي وغادي نخليوها واحد نصف ساعه على ما تطلق لنا ديك المويه ديالها، حيتاش مع المده بحال دابا الا خليتيها شحال ما خليتيها غادي تطلق واحد الماء ديالها. هذيك الماء هو اللي غادي نحتاجو باش غادي نديرو بحال السيرو. هذيك البنات داك الماء هو اللي غادي نحتاجو. بحال دابا هاد الوصفه هادي غدوم لك نهار واحد، بحال دابا كل نهار ديري واحد اخر، كل نهار ديري واحد اخر، ما تخليهاش واحد المده طويله. هانتوما غزالات ديالي شحال ما خليتو شحال ما غادي يطلق لكم الماء. هانتو انا خليته واحد جات نصف ساعه باش ما نبقاش جالسه كنعاين. ها شوفوا البنات، ها شوفوا هاد الميه هادي هي غادي نحتاجوها. غادي نصفيوها مزيان وغنديروها في واحد الكويس، ولا بغيتو خليوها غير هنايا خليوها بحال دابا شي زليفه ولا شي كويس. شحال ما جلست شحال ما كتطلق الماء. وكما قلت لكم غير بحال دابا الوقيته نهار ما ديباسيوش نهار. بحال دابا تقولي حقا هاد الوصفه هادي نخليها واحد 3 ايام، كل نهار بنهار كل نهار بنهار. غادي تاخدي هاد الميه هادي تصفيها وتاخدي واحد الميه، ديك الميه هي اللي غادي تشربيها للوليد ديالك ولا البنيه ديالك. هادي راه افيكاس البنات الكحه الوصفه هادي ديال اللفت. كاينه وصفه اخرى ديال البصله، حيتاش كنعرف ان الوليدات ما غاديش يقدروا يشربوا البصله. باش انا البنات درت لكم اللفت، بامكانكم عاوتاني تحكوا نفس الطريقه، تقبطوا تحكوا بصيله ولكن بصله حمراء. انا عندي غير البيضه. قبطوا البصله حمراء هذيك اللي كتكون اوراقها حمراء، هذه كتقبطوها وغادي تحكوها مزيان مزيان مزيان. وغادي تضيفوا عليها واحد شويه د الليمون، ولا عندكم العسل الحر ديروه، ما عندكمش اكتفيو بالعسل العادي، او ديروا واحد شويه ديال السكاكر وتخلطوا كلشي وتاخذوا داك الميه ديال البصله وديك المكونات الاخرى اللي قلت لكم، شويه ديال الحامض وشويه ديال العسيله، وتخلطوها مزيان وتعطيوها للوليد ديالكم على الريق. البنات راها غادي تنقي له السدير ديالو. الكحه ما تبقاش نهائيا اونتيبيوتيك. البنات البصله عندك البصله والثومه اونتيبيوتيك والله العظيم، وخاصه في هذا البرد هذا راه ما تحتاجوش تمشيو عند الطبيب. هادي عندك هاد البصله هادي راها هي كلشي. بالنسبه للوليدات اللي كيكونوا فيهم السخانه كذلك ومثال المخينزه. البنات المخينزه تمشيو عند شي واحد عنده المخينزه، حيت ما عنديش انا وصافي. غتمشيو عنده تقولوا له عطينا المخينزه، تقبطوها وتخلطوها مع الليمون وتطحنوها مزيان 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 وتصفيوها وتعطيوها للوليدات ديالكم يشربوها. راها السمايه الله. دابا انا قلت لكم بديل داك الادويه. بحال دابا كاينين شي وليدات ما كيبغيوش الدوايات، يمكن لكم ديروا هذا. وكذلك مثال بالنسبه للناس اللي ما عندهمش مساكن بحالهمش، بحال دابا في الدواء ديال السخانه عندها في الجريده ديالها او شي بلاصه شي واحد عنده حداها. بحال الناس اللي عندهم مساكن في البوادي، واش غادي تعين نتا لغدا وتمشي لافارماسي تقبط واحد المسافه ديال الطريق باش تمشي تشري لولدها ولا بنتها الدواء؟ غادي تاخدي مخينزه وشي شويه د الليمون تعصرو بحال هذا تقياس ديال الكاس،
تعصروا ديال الليمون وتقبط مخينزه وتطحنوا مزيان مزيان مزيان، وتشرب البنيته ديالها ولا الوليد ولا حتى الناس الكبارين. راه انا كنت كنشربها، راه افيكاس البنات للسخانه، افيكاس المصران اللي تيكونوا مرضين، تيكونوا هذا طايبين بالسخانه، راه افيكاس ليهم. جربوها رحمة الله. وكاين اللي كيدير مخينزه وكيدير معها شويه ديال البصله، شويه ديال النعناع، وكيطحن كلشي كيشربوا داك التخت ديالو، كيقبطوا كيديروه في الراس ديالو باش كيبرد عليه. هذه راها في البلاصه البنات افيكاس. ودابا غادي ندوز لكم واحد الوصفه ديال رحمة الله رحمة الله رحمة الله البنات. جربتها البنيته ديالي، عرفتوا يا البنات افيكاس هذاك افيكاس ليه المريوته، راه في البلاصه كتدقيها مزيان وكتقبط هذاك الماء ديال المريوته وتعصريها في المنخر ديالك، راه ما يبقاش حس القيح عندك في الجبهه. حيت الاغلبيه ديال البنات مساكن كيعانيو من هذا الشيء هذا ديال الجلود كيكونوا في المناخر. كذلك مثال المريوت راه غزاله ليهم بزاف الوصفات الطبيعيه اللي تتلقاي واحد النبته ما كنعطيوهاش حنا الاهميه، وهي عندها بزاف ديال الافاده للذات ديالنا. المهم الغزالات ديالي كي غادي نديرو لهاد الرشيبه هادي، انا غادي نقول لكم شفويا حيتاش ما حداياش الكوزينه، غادي نقول لكم شفويا وانتم غادي تطبقوا بحال دابا. غادي تقطعوا واحد شويه ديال الشيبه، تقطعوها في المقيله ديالكم، هانتوما بحال هاد الطريقه هادي. وغادي تضيفوا عليها زويته، زيت العود، واحد شويه. قلت والله تنبارطاجيها مع البنات حيت هاد الوصفه هادي البنات راها غزاله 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 غزاله. واخا نشكر لكم تنشكر لكم فيها، ما غاديش زعما. عرفتي شنو خرجت لبنتي من الودن ديالها؟ العجب المتعجب كما كيقولوا، العجب المتعجب. المهم الغزالات ديالي غادي نقطو هاد الزويته وغادي نفندو فيها هاد سميتو هاد هكايا هادشي هادي مزيان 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 حتى تطلق لنا ديك المروره ديالها، نحسو نذوقوها ونرقاوها مره. الزيت كتولي مره هكايا كنماسوها بحال هكايا وهي فوق البوطه. دابا انايا عطيتكم حيتاش الكوزينه ما رانيش في الكوزينه. هانتوما غادي نبقاو نماسو بحال راني فوق البوطه هكا كنسميتو كنشحر هاد الشيبه هادي، نشحرها مزيان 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 مزيان. وغادي نكمل لكم كي غادي ندير الطريقه ديالها. انا غنمشي نديرها فوق البوطه وغادي نشحرها وغادي نجيبها لكم. هانتوما غزالات ديالي انا درتها ديجا فوق البوطه، شتي كي ولات، شوف حتى اللون ديالها تغير. هانتوما كتشحروها مزيان حتى تطلق داك المروره ديالها، ومن بعد كديرها في واحد الكوطونتيش وكديريها في الودينه ديال البنيته ولا الوليد وكتعصري بحال هكا. داك الزويته تهبط ويكون دافي، ماشي يكون بارد، تكون دافيه واحد شويه بحال هكايا، وتعصري لها في الودينه ديالها بحال هكا. هادي عرفتوا يا البنات اقسم بالله الا خرج لها داكشي كله خرج كله، والحمد لله ما بقاش فيها الحريق نهائيا، غير بالشيبه وزويته العود. افيكاس البنات افيكاس. جربوها بالنسبه للناس الصغار والكبار، ماشي بالضروري غير الصغار، صغار وكبار. وبالنسبه عاوتاني البنات كما قلت لكم الكحه ديروا غير اللفت او البصله، راني وريتكم الطريقه هي اللفت هي البصله. وبالنسبه لهاد الشيبه هادي الودينات راه في البلاصه افيكاس. وعاوتاني الصدر الا كان عنده مدعدع سخنوه واحد شويه، سخنوا الزويته ودهنوا بيديكم هكاك، ودهنوا الصدير ديال الوليد ولا البنيته باش يسخن لهم داك الصدر، ما يبقاش داك الخرشاشه ديال الصدر كتكون لهم ساكن في الصدير ديالهم، كيسخن لهم الصدر ديالهم. وخاصه الوليدات الصغيورين اللي كيكونوا يلاه تزادوا مساكن ما كنبغيوش نكثروا عليهم قوه الدويات. هذه زويته ودهني لها الصدير ديالها وديري لها التقماط ديالها كيسخن لها الصدر وفي نفس الوقت صافي افيكاس. هذه هي كتحيد لها ديك الخرشاشه ديال الحلق، وفي نفس الوقت ديري لها واحد القطيره ديال الزويته تهبط لها في الحليق ديالها باش يرطب، باش ما يبقاش ديك الكحه اللي كتكون ديك الكحه المجهده. المهم غزالات ديالي كنتمنى من الله هاد الوصفه هذه تنال الاعجاب ديالكم، وخاصه البنات عندكم اللفت. هاد الوصفه ديال اللفت
والوصفه ديال الشيبه راه افيكاس البنات، هادي اللودنين وهادو الكحه. وبالنسبه للسخانه كما قلت لكم مخينزه البنات رحمه الله، راه افيكاس للسخانه افيكاس. اما بالنسبه للحليقمات ضروري كيخص الدواء. بالنسبه للحلاقه خص ضروري، كما كتعرفوا الحلاقه مع البنات راه الميكروب ديالهم نيشان كيهبط للقلب، والواحد الا شاف الوليد ولا البنيته ديالو مرادين بالحلاقه يسرع نيشان لا فارماسي ياخذ له اوغمونطان. كما قلت لكم البارح اوغمونطان راه في البلاصه يهدلو الحريق، زعما يهدلو داك سميتو داك الهيت اللي كيكون عنده مسيكن في اللوزه، ديك سميتو الحليقمات ديالو في البلاصه غادي يهمدولو الحمد لله. وكما قلت لكم البنات ما يديباسيش سيمانه بالدواء، حيت الا فات سيمانه صافي رميه. المهم الغزالات ديالي كنتمنى ما هاد الوصفات هادو ينالوا الاعجاب ديالكم ولا لا يخطيكم عليا حبيباتي، وشكرا لكم. يصبح ويفتح هذيك الساعه مشيت للفارماسي ناخذ لها شي تقطيره دودينه وشحال، والحمد لله تهدنا الحريق ديال الودينه هدلها. وفي نفس الوقت خرجت لها داك الشيء كله، داك الميكروبات اللي كانوا فيها. كانت عندها بحال الودينه ديالها عامره مسكينه بحال الماء تعفلات تما وخرج لها داك سميتو الميكروب. ايوا من درت لها هاد الوصفه هذه عرفتوا يا البنات اقسم بالله الا خرج لها داك الشيء كله خرج كله، والحمد لله ما بقاش فيها الحريق نهائيا غير بالشيبه وزويته د العود. افيكاس البنات افيكاس، جربوها بالنسبه للناس الصغار والكبار، ماشي بالضروري غير الصغار، صغار وكبار. وبالنسبه عاوتاني البنات كما قلت لكم الكحه ديروا غير اللفت او البصله، راني وريتكم الطريقه هي اللفت هي البصله. وبالنسبه لهاد الشيبه هذه اللودينات راه في البلاصه افيكاس. وعاوتاني الصدر الا كان عنده مدعدع سخنوه واحد شويه، سخنوا الزويته ودهنوا بيديكم هكاك، ودهنوا الصدير ديال الوليد ولا البنيته باش يسخن لهم داك الصدر، ما يبقاش داك الخرشاشه ديال الصدر كتكون لهم ساكن في الصدير ديالهم، كيسخن لهم الصدر ديالهم. وخاصه الوليدات الصغيره اللي كيكونوا يلا تزادوا مساكن ما كنبغيوش نكثروا عليهم قوه الدويات، هذه زويته ودهني لها الصدير ديالها وديري لها التقماط ديالها كيسخن لها الصدر، وفي نفس الوقت صافي افيكاس. هذه هي كتحيد لها ديك الخرشاشه ديال الحلق، وفي نفس الوقت ديري لها واحد القطيره ديال الزويته تهبط لها في الحليق ديالها باش يرطب، باش ما يبقاش ديك الكحه اللي كتكون ديك الكحه المجهده. المهم غزالات ديالي كنتمنى من الله هاد الوصفه هذه تنال الاعجاب ديالكم، وخاصه البنات عندكم اللفت. هاد الوصفه ديال اللفت والوصفه ديال الشيبه راه افيكاس البنات، هادي اللودنين وهادو الكحه. وبالنسبه للسخانه كما قلت لكم مخينزه البنات رحمه الله، راه افيكاس للسخانه افيكاس. اما بالنسبه للحليقمات ضروري كيخص الدواء. بالنسبه للحلاقه خص ضروري، كما كتعرفوا الحلاقه مع البنات راه الميكروب ديالهم نيشان كيهبط للقلب، والواحد الا شاف الوليد ولا البنيته ديالو مرادين بالحلاقه يسرع نيشان لا فارماسي ياخذ له اوغمونطان. كما قلت لكم البارح اوغمونطان راه في البلاصه يهدلو الحريق، زعما يهدلو داك سميتو داك الهيت اللي كيكون عنده مسيكن في اللوزه، ديك سميتو الحليقمات ديالو في البلاصه غادي يهمدولو الحمد لله. وكما قلت لكم البنات ما يديباسيش سيمانه بالدواء، حيت الا فات سيمانه صافي رميه. المهم الغزالات ديالي كنتمنى ما هاد الوصفات هادو ينالوا الاعجاب ديالكم ولا لا يخطيكم عليا حبيباتي، وشكرا لكم.